عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في البارتي الثانية من الفيديو هذا. باهي دونك توا شنو باش نعملوا؟ دونك توا باش نعاودوا نتفكروا سي كوا ان راوت في الاكسبريس جي اس. شنو هو الراوت في الاكسبريس جي اس؟ دونك خليني نعاودوا نتفكروا كيفاش يفونكسيوني لو ويب. لو ويب اسونسيالمون هو سي ان سيرفور و ان فرونت اند، معناتها فما انترفاس يشوفها ليوتيليزاتور وفما اللي فما دونك ان ميكانيزم كيف لي ديريكتومون اتسيتيرا اللي هو انفيزيبل بارابور نوتر يوتيليزاتور. دونك لا كومونيكاسيون بين البارتي سيرفور وبين البارتي الفرونت اند سيفيكتو اترافير لابي. لابي هو سي كوا اكزاكتومون؟ لابي هو مجموعه من لي يو ار ال، مجموعه من لي ليان كي admet des méthodes. Et la communication, elle va être s'effectuer sous la forme de رسالة وجواب. نسألك ويجاوبني، نطلب منك حاجة وترجع لي ريبونس. C'est ce qu'on appelle request, demande et réponse اللي هي الريبونس. Donc requête ou réponse, requête ou réponse. Donc je vais donc vous rappeler ça. Donc qu'est-ce qu'on va faire? On va donc faire le app اللي هو donc c'est mon serveur express. باش نعمل هنا app.get sur cette adresse là اللي هي ce sera donc bonjour par exemple, cette adresse là. وقت اللي utilisateur il va donc accéder à ce lien là avec la méthode get. وقت اللي utilisateur يدخل على اللين هذا بالميثود get. اش معناتها الميثود get؟ معناتها تو سامبلومون يكتب هذا في النافيغاتور. هذا شنو نقصد في الميثود get؟ معناتها راني جو دوموند حاجه من السيرفر، جو دوموند ان ريبريزونطاسيون دو ريسورس موجودين في السيرفر نتاعي. دونك اذا فما شكون يكتب لادريس هذه في النافيغاتور نتاعي، je vais donc exécuter un callback. نفس البرانسيب اللي حكيت عليه في الفيديو الاولاني. je vais exécuter une fonction ici. Cette fonction ici, ça sera donc une fonction fléchée qui possède deux paramètres. نسموهم par convention نسموهم rec ou res. Donc ça sera donc les deux fonctions ici rec et res. Ce sont donc deux paramètres ici في وسط الفونكسيون هذه rec et res. Donc لهنا شنو باش نعمل؟ باش نعمل par exemple res.send اهلا وسهلا par exemple اهلا وسهلا. دونك اذا كان توا نمشي النافيغاتور نتاعي ونعمل لوكال هوست 2.5000 5000 منين جبتها؟ اللي هي البور تاع السيرفر نتاعي. لوكال هوست 2.5000 سلاش بونجور، لازم النافيغاتور نتاعي يعمل افيشاج للميساج هذا اهلا وسهلا. دونك جو في دونك جوست دونك تيستي سا. فوالا دونك جوست نحل كروم. Donc c'est localhost 2.5000 slash bonjour. Et voilà donc النافيغاتور نتاعي باش يعمل افيشاج للميساج هذاك اللي هو bonjour. دونك هذا دونك سيتي ان بتي رابيل خاطر مازلنا باش نستحقه. مي بور لو مومون خليني نمشي نشوف الباز دو دوني نتاعي المونغو دي بي. Donc, le MongoDB, c'est une base de données non relationnelle. Ça veut dire quoi non relationnelle? Il n'existe pas une relation entre ces diverses collections, à l'axe l'SQL. Donc, à l'axe donc les bases de données donc en SQL. Cette base de données donc fait deux versions. فما version تتصب في البي سي، معناتها الباز دوني نتاعك باش تكون موجوده دون مانيير لوكال في وسط البي سي نتاعك، وموجوده منها فيرسيون اخرى على الكلاود. صافي دير كوا على الكلاود؟ معناتها الباز دوني هذه نوعا ما كيما الجوجل درايف، كيما لاي كلاود نتاع الابل، كيما اي اسباس دو ستوكاج موجود في dans un serveur sur internet، donc dans un serveur dédié sur internet. Donc خلينا نشوفوها مع بعضنا. Donc cette base de données là. Donc je vais donc aller à Google. Donc كالعادة باش نمشي لجوجل et je vais donc taper MongoDB. Donc لهنا donc باش نمشي لأول سيت اللي هو donc ce MongoDB là. C'est très simple. لهنا donc pour accéder au service نتاع MongoDB عندي زوج حلول. الحل الاولاني هو اني نعمل بالكونت نتاع جوجل، والا ندخل في مشكله نتاع تكتب فورميلير نو برينون هاي ادريس ايميل يبعث لك لين داكتيفاسيون على الايميل اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك لا ميثود بريفيري بور موا
ونتوقع انه للناس الكل هو انه نعمل كونت بجوجل، خاطر نورمالمون تستعمل في جوجل كروم باز راهو الجيميل نتاعك محلول، دونك سي تري نورمال. سينون دونك تو بو فير دونك لوتر ميثود لا. دونك باش نعمل دونك ساين اب وذ جوجل، انا ديجا عندي كونت، دونك جو في دونك شوازير سو كونت لا. Donc, juste, donc je vais attendre l'authentification. Voilà, donc باش تتحل السيت هذا. Essentiellement باش يتحل السيت هذا. باهي. Donc, je vais juste donc attendre. استنى donc le chargement. Voilà. Donc, شنو باش نعمل هنا؟ Je vais donc essayer de créer un nouveau projet. باش نجي لهنا باش نعمل un nouveau projet. Donc, c'est simple. دونك نورمالمون بالنسبه لكم انتوما باش تطلع الانترفاس من الاول ما فيها حتى شيء، خاطر سي تري نورمال. معناتها اذا كان اول مره باش تستعمل باش تحل الكونت بالمونجو دي بي، سي تري نورمال انه باش تحل الانترفاس نتاعك فارغه من الاول. دونك انه انترفاس سيميلير سا باش تتحل. دونك باش نجي لهنا باش نكتب مثلا نود اكسبريس كرود باغ اكزومبل، باش نسميه هكا البروجي. دونك باش نعمل كرييت بروجيكت. دونك لهنا باش نعمل بيلد داتابيز. دونك انا جوست عملت البروجي لهنا، مازلت ما صنعتش الباز دوني دونك ريالمون. دونك جو في دونك ايساي دو كري اون باز دوني باش نختار الفري بالطبيعه، خاطر هذوما دونك سو سون دونك دي سيرفيس دونك كي سون دونك بايي، دونك il faut donc payer de l'argent donc pour utiliser ces services là. لازم تخلص فلوس باش تستعمل السيرفيس هذوما. انا باش نستعمل السيرفيس الفري، دونك سي تري لوجيك اني نستعمل السيرفيس فري. دونك لهنا دونك الفا باش يعمل دونك باش يختار لي دونك الكلاود وين موجود بالضبط، معناتها لو سيرفور اللي انا باش نهز منه اسباس دو ستوكاج وين موجود بالضبط اتسيتيرا. دونك جو في ليسي باش نخلي هذا الكل كيف هكا، وباش نجي لهنا اي جو في دونك فاليدي بار كرييت كلاستر. لهنا باش نختار يوزر نيم اند باسورد. جو دي بيان باش نعمل يوزر نيم اند باسورد. باش نجي لهنا نقترح عليكم انك تكتب اسمك عباره يوزر نيم واسمك مره اخرى عباره باسورد باش ما تضيعش في لي كلي اتسيتيرا. دونك اذا كانت تحب حاجه سيكوريزي بلو سيكوريزي تنجم تبدلها. دونك تنجم تختار حاجه بلو سيكوريزي من انك تعمل اسمك ولقبك كيوزر نيم وكباسورد، والا اسمك مره اخرى كيوزر نيم وباسورد. دونك تو بو لو شونجي كيما تحب بالضبط، تنجم تبدلها كيما تحب. دونك باش نجي لهنا بالنسبه لي باش نعمل هشام لهنا، وباش نجي لهنا زاده باش نعمل هشام، وباش نعمل كرييت يوزر والا دونك كريي لوتيليزاتور. فوالا دونك سي افكتوي افيك سكسي. باش نمشي لهنا مش باش نعمل ماي لوكال انفايرمنت، باش نعمل كلاود انفايرمنت. دونك باش نختار كلاود انفايرمنت. دونك باش نجي لهنا باش نعمل كونفيغوراسيون تاع لادريس اي بي. لهنا يقول القائد اش موصلني للمواصل هذه، اش موصلني للادريس اي بي، اش موصلك للادريس اي بي، خاطر انت تستعمل في باز دوني موجوده في سيرفور ماهوش البي سي نتاعك. دونك هذايا سي ان اوتر بي سي موجود في اي بلاصه في العالم، في فرانكفورت، في كاليفورنيا، في القطب الشمالي، في القطب الجنوبي. دونك بي سي موجود كيلكو بار، وانت البي سي نتاعك موجود في تونس والا في نامبورت كيل اوتر بي. دونك تو سامبلومون بور فير سيت ريلاسيون لا انت باش تستعمل الانترنت. دونك هذا بي سي هذا عنده ادريس بي والبي سي نتاعك عنده ادريس بي. دونك لازم l'adresse IP نتاعك تكون اوتوريزي بارابور سيت باز دوني لا. دونك لازم تدخل الادريس اي بي نتاعك باش وقت اللي تبعث روكيت ما يصيرش بلوكاج بور دي ريزون تاع سيكوريتي، معناتها ما يصيرش بلوكاج على خاطر السيكوريتي اتسيتيرا. دونك باش نجي لهنا باش نعمل كونفيغوراسيون، باش نعمل added my current IP address ça sera donc cette adresse là. وباش نجي لهنا نعمل فازه اخرى باش نعمل 0.0.0/0. الادريس هذه سيتادير نيمبورت كيل بي سي اللي هو عنده اليوزر نيم والباسورد نتاعي وعنده الادريس تاع الباز دوني ينجم يكونيكتي عليه. دونك دون سو كالا راهو هذا ما يمثلش ريسك. اذا كان تعمل يوزر نيم وباسورد قوى برشا راهو سا سورا با ان ريسك. دونك باش نعمل ici donc added entry voilà et je vais faire finish and close et go to database. Donc لهنا donc شنو يصير لهنا on va donc attendre quelques instants jusqu'à يعمل لنا دونك ريزيرفاسيون نتاع ليسباس هذا في وسط السيرفر نتاع المونجو دي بي، دونك في وسط الكلاود نتاع المونجو دي بي.
دونك بعد ما استنينا دونك كيلكو مينوت تحصلنا على الانترفاس هذه. دونك جاتنا هالانترفاس هذه. شنو هو موجود في الانترفاس هذه؟ دونك لازمني ديما نبقى نتفكر انا شنو نعمل بالضبط. انا عندي باز دوني ديسونتراليزي ماهيش موجوده في البي سي نتاعي، دونك موجوده دون ان اوتر سيرفور ديديي اللي هو السيرفور نتاع المونجو دي بي. دونك كيفاش زعما باش تصير الكونيكسيون بين البي سي نتاعي وبين هالباز دوني هذه؟ دونك سي تري نورمال انها باش تصير اترافير الانترنت، معناتها لازم يكون عندي ليان ينجم يوصلني للباز دوني هذه. تو سامبلومون دونك شنو باش نعمل؟ باش نمشي لهنا الكونكت، باش نمشي الكونكت لهنا، باش نختار كونكت يور ابليكيشن، باش نختار الثانيه هذه كونكت يور ابليكيشن. دونك في connect.application نتاكد انه الدرايفر هو النود جي اس لا فيرسيون 4.0. احنا ديجا دونك هذايا دونك مريقل ديجا دونك عندنا فيرسيون دونك تري سوبيريور ا سو 4.0 لا. باش نهز نكوبي اللين هذا لهنا تو سامبلومون، يا اما دونك تهزو هكا يا اما تكليكي لهنا دونك كيما تحب. دونك تهز اللين هذا وبعد باش نجي دون سو فيشي لا باش نخليه اللين هاني باش نجيه من بعد. دونك باش نعمل كومونتير نتاع جي اس لهنا وباش نعمل كنترول في باش نحط اللين نتاعي. دونك اللين هذايا باش نخليه بور لو مومون باش نشوف كيفاش باش نستعمل. اون فا فوار دونك كيفاش باش نستعملو بالضبط. باهي نعاود نفكركم اللي انا عندي باز دوني مونجو دي بي لازمها تصير الكونيكسيون نتاعها افيك سو سيرفور اكسبريس جي اس. كيفاش تصير العمليه هذه؟ جي بوزوان دو كوا؟ جي بوزوان بشكون يترجم العمليات اللي يعملها النود جي اس في الباز دوني. علاش؟ خاطر النود جي اس ما ينجمش يحكي مع الباز دوني هذه ديريكتومون، خاطرهم ما يحكوش نفس اللغه. ابار انه ما يحكوش نفس اللغه، الباز دوني ماهيش موجوده اكوتي مع النود جي اس، موجوده في بلاصه اخرى. دونك حاجتنا بمترجم ولا حاجتنا بوسيط. الكلمه الصحيحه هي وسيط، ميدل وير يتسمى، اللي هو الوسيط بين زوج حاجات. ميدل وير جاي من كلمه ميدل بالانجلي، معناتها حاجه في الوسط. الميدل وير هذايا باش يخلي النود جي اس يعمل لي زوبيراسيون والا كومونيكي تو سامبلومون مع هالباز دوني هذه. وريالمون هو الشيء اللي باش نصوبوه توا، البيبليوتيك باش نصوبوها توا هي اللي باش تعمل لي زوبيراسيون باعازه من النود جي اس. دونك النود جي اس هو الفا انديكي à ce ODM là, à ce pilote là, à ce driver là شنو هو لازم يعمل في الباز دوني. دونك البيبليوتيك هذه اسمها مونغوس، اسمها مونغوس، اسمها نوعا ما يشبه للباز دوني اللي هي المونغو دي بي. دونك باش نجي لهنا دونك خلينا نشوفوها. دونك باش نمشي دونك كالعاده دونك للام بي ام جي اس دونك السيت نتاعي وباش نشوفوا هالمونغوس هذا. دونك الاسم كيفاش يكتب؟ سي Mongoose avec double O ici, c'est donc le MongoDB ODM. ODM شنو واش معناتها ODM؟ ODM هو Object donc Object Document Model. Donc c'est le Object Document Model. Donc c'est ce qu'on appelle donc le ODM. Donc هو نوعا ما mappeur des objets sur cette base de données là. Donc باش نجي لهنا باش نكوبي هذا npm i mongoose وانا نكتبها tout simplement. دونك باش نجي بور لو مومون خليني نسكر السيرفر نتاعي ونعمل الانستالاسيون نتاعي npm i mongoose. وتوا باش نستعمل المونغوس هذا باش يعمل لي اول اوبيراسيون مطلوبه منه، هو انه يكونكتي السيرفر نتاعي مع الباز دوني. هذه هي اول اوبيراسيون مطلوبه من هالبيبليوتيك هذه المونغوس. دونك خليني لهنا دونك نعاود ندمج السيد هذا. فوالا كنت نجم دونك نحل فناتر لهنا مي جوست دونك حبيت ما نشكشكوش الدنيا. فوالا دونك العاده سيرفر اون مارش. باش نجي لهنا باش نمبورتي هالمونغوس هذا. شنو باش نعمل؟ باش نعمل const mongoose égale require المونغوس. دونك باش نجي لهنا باش نكونكتي توا السيرفر نتاعي للباز دوني. مع العلم انا عندي معلومه لهنا وكان نشوف في الانترفاس عندي اللين هذا، دونك لازمني نستعمل اللين هذا. دونك شنو باش نعمل بالضبط؟ باش نستعمل البيبليوتيك اللي هي مونغوس possède دونك نوعا ما دونك انو ميثود اسمها كونكت. الكونكت هذا ياخذ بليزيور بارامتر مي دونك اسونسيالمون ياخذ اللين وياخذ كول باك
وياخذ زاد كيلك اوبسيون تو نشوفها، مش توا مي تو نشوفها. دونك ياخذ اللين اول حاجه وياخذ ان كول باك اللي هي شنو كول باك فونكسيون elle sera exécutée lorsque الباز دوني est bien connectée. فونكسيون هذه باش تيكزيكوتي وقت اللي الباز نتاعي تكونكتي للسيرفر، وهي حاجه لازمه خاطر ما لازمنيش نخدم هكاك على المهموته، لازم نعرف وقتاش كونكتد الباز، اسكو الباز كونكتد والا لا، اسكو فما مشكله والا ما فماش مشكله اتسيتيرا. دونك باش نعمل دونك mongoose.connect باش نهز اللين هذا، اللي جبته بكري دونك وخليته في اون كومونتير باش نحطه لهنا، اي تو سامبلومون باش نجي لهنا في كلمه باسورد. دونك خليني نهبط التيرمينال لهنا، فوالا. دونك باش نجي لهنا دونك في كلمه باسورد، دونك باش نبدلها افيك الباسورد اللي عملتها. كان تتفكروا وقت اللي جيت نصنع في اليوزر في يوتيليزاتور الباز دوني نتاعي في السيت نتاع المونجو دي بي، عملت اليوزر نيم هو هشام والمود دو باس هي هشام. دونك باش نجي لهنا شنو باش نعمل ان كول باك. شنو هو ان كول باك؟ نحب فونكسيون تعمل ليكزيكسيون تاعها وقت اللي المونغوس يكونيكتي كيلكو سوا افيك سوكسي والا في كا دونك نتاع فشلت الكونيكسيون للباز دوني بور نابورت كيل ريزون. دونك باش نجي لهنا وباش نعمل اون اوتر فونكسيون فليشي. باهي فونكسيون فليشي هذه شنو باش نحط فيها؟ دونك باش نجي لهنا باش نكتب ار دونك او دوبل ار دونك بور دي دونك ايرور جوست باش تكتب ايرور مش باش تكتب ايرور الكل. دونك باش نعمل دونك او دوبل ار دونك ار هذه دونك بور دي دونك ايرور اي فيرغول دان. دونك سي كوا؟ دونك لو ايرور ici دونك il va représenter باش يمثل ليرور اذا كانت صارت ايرور، والدان لهنا باش يمثل التريتمون اللي باش تصير ليكزيكسيون تاعو وقت اللي الباز دو دوني دونك تكونيكتي افيك سوكسي. سي تو سامبلومون. دونك شنو باش نعمل لهنا؟ باش نجي لهنا دونك باش نعمل اف ايرور. اذا كان فما ايرور شنو لازم تعمل لي؟ باش تعمل لي كونسول بوان لوغ للايرور في حد ذاتها، نحب نعرف شنو هي الايرور. دونك باش نجي لهنا باش نعمل هنا دونك if donc dan نجم نكتبها دونك بار بليزيور ميثود. راهو il existe plusieurs méthodes donc pour faire ce logique là، مي اللوجيك هذا اوضح ويعاوننا خاطر برشا مرات تشوفوها دونك الايرور فيرغول دان هذه دونك باش تشوفوها برشا. تنجم حتى ايرور دان ونيكست دونك لي تروا بارامتر في الفونكسيون. دونك اذا كان دان اذا كان دونك صارت كونيكسيون افيك سوكسي، نحب نعمل ان سارتان ميساج console.log base de données connectée avec succès et voilà. دونك خليني تو نشوف التيرمينال نتاعي. دونك هنا انا عامل اوتو سيف دونك تو سامبلومون حتى من غير ما سوف جارد دونك لو كود il sera donc automatiquement sauvegardé. هذيك كيفاش نعملوها في الفايل فما لهنا اوتو سيف. دونك il suffit انك تكوشيها يولي يعمل في لي زونجسترمون دونك دون مانيير اوتوماتيك. دونك باش نجي لهنا باش نحل التيرمينال نتاعي شنو باش نشوف لهنا كوم ميساج؟ باش نشوف باز دو دوني كونيكتي افيك سوكسي. دونك خاطر هنا تتفكروا انه صبيت النود من اي شونجمون نعملو يعمل ديريكتومون اكتواليزاسيون. شوفوا انه يكتب سيرفر اونتري بيان مارش يبقى شوي ويفيشي باز دوني كونيكتي افيك سوكسي. خليني نتاكد انه الكود هذايا صحيح باش نمشي لهشام هذايا وباش نبدلو مثلا علي. دونك جو في دونك اكرير علي. دونك شنو هو الميساج باش يكتبه لي؟ ça sera une erreur. donc الكود نتاعي فونكسيون. خلينا نقراها شنو هي الايرور. الايرور هي انه ايرور دوثنتيفيكاسيون. دونك معناتها راهو ما فماش حتى انسان عنده باز دوني في السيرفيس نتاعنا في الكلاود نتاع المونجو دي بي تيل كو النون ديوتيليزاتور هو علي واليوزر نيم هو ولا والباسورد هي هشام افيك سو ليان لا دونك سو ليان اكزاكت. دونك نجم نجي لهنا ونعمل هكا اي فوالا. دونك جي يوتيليزي المونغوس كاول مره الى حد الان باش نكونكتي الباز دو دوني نتاعي للسيرفور اكسبريس جي اس نتاعي. دون لي زوتر دونك فيديو باش نشوفوا كيفاش باش نبدا نعمل في لي زوبيراسيون دونك اليمونتير على هالباز دوني على ليد دو دي شيما اي دي موديل اللي تابعينا المونجو دي بي. فوالا.